كده احسن، متهيألي كده احسن. آه المفروض ان دي كانت كده ماشي، كانت عاملة كده اهو. فاحنا جبنا السكينة وقطعناها بشكل كده اهو كده اهو كده اهو، وبعد كده بقت عاملة كده. حد شايف حاجة؟ آه هنبتدي بقى الحتت اللي هي كده متقسمة لوحدها دي هنقطع عليها كده. مثلا هنحدد اهي، ركزوا معايا. مش انت يا ماما؟ ثواني يا ادم، يا ماما مش عايزين استظراف. عشان تعرفوا بس انا بقالي كتير مش بصور ليه، المعاناة اللي انا بعانيها. الاطفال احباب الله، يعني لو حد عايز لو حد عايز حد منهم انا ما عنديش مشكلة خالص، ممكن اجيبهولي. ابعدي عشان ما اغزش السكينه فيكي، اقسم بالله لا مؤاخذه يا جماعه. ابعدي عشان خلينا نخلص بس ام الفيديو ده، والله ما هصور حاجه تاني. انا غلطانه ان انا بوريكوا حاجه والله، يا مجنونه عشان اخرتها. يا مجنونه، تربيه حلوه برضه، تربيه حلوه. كل ده هتتضرب بعد ما انا مش ستة. انت شاطر يا ادم، انت محترم طول عمرك، محترم ما شاء الله عليك. احنا زي ما خلصنا البتاع اللي مش عايزه تخلص دي، بصوا قطعناها ازاي كده، ولا سحر ولا شعوذه. خلاص هنبتدي بقى نعمل ايه بس بقى يا ندى عيد. بصوا بعد كده هم عاملين كده اهو، بصوا بقت سهله ازاي اهو. وبعد كده عملناها كده بالطريقه اللي احنا شايفينها دي، الطريقه الوحشه دي، شايفين؟ ايوه. احنا بقى بنشيل الكزورات دي ماشي، وهنبتدي بقى ايه. خلاص كده بقت سهله، يعني كده بقت سهله. خلاص بقى هنقوم واخدين دي كده بالشكل الظريف ده، وبعد كده نقوم عاملين كده ومفرطين، بقت سهله. وممكن انتوا برضو يعني ايه، بدل ما تفضلوا تعملوا كده انتوا تقسموها، عشان بيفضل يتوسخ. تقسموها بقى وتخلوا العيال بقى هي تفضل تعمل كده بسهوله، تبقى سهله عليهم. ودي الطريقه الجميله زي ما انتوا شايفين، رمان بيتقشر بالطريقه دي. خلاص خلصت البتاعه، سلام.